عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ صحتكم لاباس؟ اليوم فاطمة الزهراء الرباطيه غتقدم لكم واحد الاكلة كتجي لذيذة وبنينه بزاف، اللي هي لحم الراس، بالحمص. كيجي بنين، كيجي معلك ومضمون 100%. كنتمنى تتبعوا معايا الخطوات وما غاديش تندموا عليه. بالنسبة لهنا انا عندي ربعه ديال لحم الراس، وبالنسبة للتوابل عندي بهاد المعلقة كنعبر، عندي معلقه صغيرة ديال التحميره وربيع معلقه ديال القزبور حبوب، كنأكد لكم قزبور يابس مطحون، والرويس ديال المعلقة هو كيف ما كتشوفوا معايا ديال القرفه، وربيع معلقه ديال البزار، ومعلقة ديال الخرقوم البلدي، ومعلقة ديال السكينجبير، ومعلقة، وبالنسبة للملح حسب الذوق، وثلاثة ديال الضروس ديال الثومه كيف ما كتشوفوا معايا. بالنسبة للقزبور ومعدنوس كنديرو شوية يكون بزايد، وعندي بصله وحده كبيرة مشلضه، وعندي الحمص. دابا غادي نشرعوا في العملية ديال الطياب. كنشدو كنديرو ربع كاس ديال الزيت كيف ما كتشوفوا معايا، كنخليوه يغلي بحال هكا. كناخذوا التوابل ديالنا كيف ما كتشوفوا معايا، كندير ليهم واحد شوية ديال الماء باش ينسجموا مع بعضياتهم، نخلطهم واحد ربيع كويس الماء كيف ما كتشوفوا معايا. كندير فيهم هاد القزبور ومعدنوس، كنخلطهم على هاد الشكل هذا. وكناخذ اللحم ديالنا كنحطو على هاد الشكل وكنخليه يشرب التوابل بحال هكا. من بعد واحد ربع ساعة ولا واحد القسمين ديال المكانة يكون داك اللحم شرب دوك التوابل، ونعاودو نتلاقاو. معايا انا درت هنا ربع كاس ديال الزيت، كنحط اللحم ديالنا اللي خليته تشرب ديك التوابل. وكندير ديك التوابل كاملة فوق منه. كنعاود هذيك البصيله اللي خلطنا فيه التوابل كندير فيه ديك البصيله حتى هي داكشي اللي بقى. كيجي ساهل هاد الطبق وكيجي مضمون 100%، كيجي معلك كما كتشوفوا معايا. كنعاود نحط هذيك البصله من فوق اللحم وكنخليه حتى كيتقلى لمدة ربع ساعة، عاد كندير الحمص وكنمرق ونتلاقاو. كيف ما كتشوفوا معنا ان اللحم ديالنا صبح على هذا الشكل هذا هو والبصله كيف ما كيبان لكم. غادي نضيفوا عليه الحمص ديالنا. الحمص في الزكتو القياس اللي عجبكم. نحاولوا ندخلوا الحمص في هذيك المريقه على هذا الشكل هذا كما كتشوفوا معايا، باش كلشي كيجي فيه مذاق واحد على هذا الشكل. وغادي نمرقوا بالمطايب اللي غنكونوا سخناه من قبل كيف ما كتشوفوا معايا. غادي نمرقوه في مرة واحدة وغادي نسدو عليه لمدة واحد ساعة الا ربع، غنقصوا عليه البوطه مزيان ومن بعد نتلاقاو. كيف ما كتشوفوا معايا هذا هو لحم الراس بالحمص اللي صاوبنا، كيصبح على هذا الشكل هذا كيف ما كتشوفوا معايا، كيجي معلك. غنحطو في طبق التقديم ونتلاقاو.